دابا غادي نشوفو البي اش ديال اون باز فيبل. عندنا واحد السوليسيون فيه اون باز فيبل كونسونطراسيون انيسيال سي زيرو. سوليسيون فيه واحد لا باز فيبل لا كونسونطراسيون ديالو سي زيرو وعندو واحد الكونستانت دو بازيسيتي كا بي. نديرو لي رياكسيون ديالنا بي بلس بي هي لا باز بلس اش دو زو غتعطينا بي اش بلس لاسيد كونجوغي ديال لا باز بلس او اش موان. بطبيعة الحال ليونيزاسيون ديالو كتعطينا او اش موان بلس اش 3 او بلس. لي زيسبيس شيميك شنو عندنا بي اش بلس عندنا او اش موان اش 3 او بلس و البي. عندنا 4 لي زيسبيس شيميك دونك خصنا 4 ديال لي زيكواسيون. ليكواسيون الاولى هي الكونسيرفاسيون ديال لا ماتيير سي زيرو اش كتساوي لنا الكونسونطراسيون ديال بي د لا باز ريستون عندي بقات ما تغيراتش هنايا حيت هادي ما كتفاش يكون عندك باز فيبل ماشي رياكسيون توتال يعني غادي تكون رياكسيون في لي دو سونس. هاد بي ما كتغيراتش كله داك البارتي اللي ما تغيراتش كتساوي لنا سي زيرو بلس الكونسونطراسيون ديال بي اش بلس داك البارتي اللي تغيرات و ترانسفورمات لاسيد فيبل لاسيد كونجوغي ديال لا باز فيبل بي اش بلس. هادي هي لا كونسيرفاسيون ديال لا ماتيير. هادي هي ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه هي النوتراليتي الكتريك الصون ديال لي شارج بوزيتيف كيساوي لا صون ديال لي شارج نيجاتيف او اش موان égal H3O plus pH plus. Troisième chose c'est Kp. Kp égale pH plus OH moins divisé sur la concentration de la base. Qui n'a Ka, c'est un Ka constante d'acidité et P. La réaction qui est les deux sens. H3O plus la concentration de pH plus. Quatrième équation il y a Ke. H3O plus OH moins. دابا غادي نشوفو البروميير ابروكسيماسيون باش يمكن نكالكوليو هاد البي اش. هو البروميير ابروكسيماسيون غادي نيغليجيو ليونيزاسيون ديال لو. هاد النيغليجاسيون ديال ليونيزاسيون ديال لو توجور فيريفي. قبيله كنا نيغليجينا لاسيد دوفون لا باز دوفون او اش موان لا باز دوفون اش 3 بلس حيت كانت عندنا اسيد فيبل. دابا عندنا باز فيبل غادي نيغليجيو اش 3 بلس دوفون او اش موان ملي غتكون اش 3 او بلس صغيره بزاف من الكونسونطراسيون ديال او اش موان. هاد اش 3 او بلس بريسك زيرو. لا سوليسيون دونك ديالنا اللي عندنا في هاد الميليو هذا سوفيزامون بازيك. دونك البروميير ابروكسيماسيون اش كتقول لنا هي الكونسونطراسيون ديال بي اش بلس كتساوي لنا الكونسونطراسيون ديال او اش موان على حساب سي زيرو على حساب يا ربي النيوتراليتي الكتريك. هنا كانت عندنا هادي زيرو يعني غتبقى لنا هادي ايكال هادي. دابا غادي نشوفو الدوزيام ابروكسيماسيون. Deuxième approximation كتقول لنا غادي نسوبوزي que la base P est faiblement dissociée pour négliger la concentration de pH plus devant la concentration ديال P restant اللي بقات لنا. يعني هاد الدوزيام ابروكسيماسيون اش كتقول لنا كاع من التالي هي سي زيرو ايكال الكونسونطراسيون ديال لا باز. غادي نيغليجيو داكشي اللي درنا في الاول في البارتي الاولى. قلنا سي زيرو كتساوي لنا الكونسونطراسيون ديال بي مغاديش تبقى كتساوي لنا داك البي اش بلس. غادي نيغليجينا الكونسونطراسيون ديالو حيت لا باز فيبلمون ديسوسي سي اون باز فيبل ما ديسوسياتش كامل. سي زيرو ايكال الكونسونطراسيون ديال بي وعندنا بحسب البروميير ابروكسيماسيون بي اش بلس الكونسونطراسيون ديال بي اش بلس ايكال الكونسونطراسيون ديال او اش موان. يعني كا ايكال هي بي concentration de la base H3O plus la concentration de pH plus كتساوي لنا هي B هي C0 في concentration ديال H3O plus
و بي اش بلس هي كتساوي الكونسنتراسيون ديال او اش موان. نديرو هنا او اش موان، و اش موان هي ك او على اش 3 او بلس، هي اش 3 او بلس على ك او. ملي غتولي لنا هنايا ك اش كتساوي لنا هي سي زيرو اش 3 او بلس au carré divisé par KE. علاش؟ حيت او اش موان كتساوي لنا هي اش 3 بلس على كا او، اش 3 او بلس اش 3 بلس تولي لنا اش 3 بلس او كاري سور كا او. دونك اش 3 او بلس اللي تساوي لنا هي كا ا في كا او سور سي زيرو بويسونس ان دومي على لا راسين. ندخلو اللوغاريتم على هاد اش 3 او بلس كتساوي لنا هي ان دومي اللوغاريتم ديال كا او بلس كا ا بلس اللوغ ديال كا او موان لوغ دو سي زيرو. باش نلقاو لو بي اش غادي نضربو في الموان، هي بي اش ايغال ان دومي، هاد الموان لوغ بي كا هي 14 موان اللوغ ديال كا ا هي بي كا ا يعني بلس بي كا ا بلس اللوغ موان هي بلس اللوغ دو سي زيرو. هذا هو البي اش ديال باز فيبل.